Palette, je vais créer une commande, ok? Ok. Là, il dit la commande, je dirais auto-increment, je dirais non? auto-increment، كيمبليك هنا بحال هنا ونجي من هنا ونعود نحيد هذه لحقاش هذه بعض المرات تتخدع عباد الله تيشوفوا لا يجي قالوا لي تيقولوا ناري لوبجي كامل نيو، لوبجي ماشي كامل نيو، حيدوا الله يرضي عليك وفي شي لي باغامتر كاملين. هنا انسير خرجت البيس اتونسيري عاود باش نقول لك حيد عليا هادشي كليك دروا انسرت كود. ها والله ما تجيتها بالله في راسي انسرت كود ليستات نحيدهم، ليستا حيدها كليون حيدو صافي ستا بيان ça marche. Donc quand je l'ai, commande item c'est la même chose, le produit c'est la même chose, à chaque fois il faut éliminer هاد العباءة هادي انسيري عندك انت سكانين سير بحال تو سترينغ حيد الكوموند حيد لو برودوي صافي شينا هادشي لا لو برودوي خليه تو سترينغ ديال البرودوي سي مارش. دونك انا قلت لي تو سترينغ ديالي ونجي فين كنا دابا في فيو كونترولور اوكي دونك كرييت شي بوان دونك لا يجي قلنا سي اوتو انكريمنت دونك جو في با لو فير الكليون وي البايمون اكشويل بوتيت نخليه الا بغى يعطينا ان مونطون زعما كوم افونس اوكي Le montant de la commande, c'est quelque chose de calculable qu'on va la calculer. حيدها هذا خليه ديسكريبسيون خليها لو كليون خليه هذا لا يجي ديال الكوموند هذا دايرين حنا اوتو انكريمنت دونك جو في ليليميني ça marche. ونجي لهنا غندير الليسته فين كاينه كليون كونترولور بوان كليون ولا هذا مولانا الدري هذا فوس كليون كونترولور داير لنا شي حاجه فين هو كليون كونترولور داير والو ماني وهو خصو هو اللي يقول لنا اش داير هو كاع ما تيهضر ما ساكش. دونك حتى اللي عنده ما خداماش غنكليكي عليها جوج مرات لا وهذا والك كنترول زيد خو عندك هاد الكلافي اخا ما عندوش انسيغي فينا يجي وريها لي اخويا بغيت ندابز انا وياه
يات انتاج. شو واش هي هذيك اصلا؟ هي هي الوغ غير خصني هنا كليون فاساد. تلعب كيما لقيت ما يدار وقلب. شتو هذا سميتو هذا يبان تيكون عندهم كلافي عجيبين وغريبين. علاش بقيت نلعب انا؟ اوكي دا Ça marche. L'étape suivante, c'est quoi, s'il vous plaît? نرجعو تاني للفيو ديالي. هذا سي كليون كونترولور بوان كليون. Ça c'est le value, non. Ça c'est le value. Ça c'est le value. هي هذيك. On a point ID. وهنا شنو غندير؟ الفار فاضح حطوه ياك. ايتم لابيل وايتم فاليو. ايتم بوان اي جي. Et ça marche. Hein? Hein? يجيب الصحة والسلامة. سماتو هي نو. Ça marche? Ouais. Ouais. ايتم لابل ماذا؟ لابل ايش يبان؟ الفاليو هو اللي تيدوز. الفاليو هو اللي بغيت انجيكته هنا. هو اللي بغيت انجيكته هنا. هذا خصو يكون بحالو بحال هذا. Ça marche. اما ايتم لابل هي اللي تيبان. Ça marche. اتفقنا على هنا ياك. دونك اون فوا بيكليكي على هذا الشيء. H2 point commande button, action value. Action, c'est quoi l'action? Commande contrôleur. Ça, قولي لي بركة. مرة جاية نلقى الله. Point quoi? Point, je sais pas. Hein? Voilà, ديما تبغى توزن الباس اخرى. Forward to step 2. Step 2. هذه باش تجينا من باج لباج وخلاص. ولا تنساوش بان لي باغامتر اللي درت دابا راه مخشيين في السيسيون. اوكي. نعم. خصنا نقيسو الصوت ديال لا نقدروا نافيشيو في لافيشاج نقولوا هذا افونس بلاصه بيمون نكتبوا افونس. زعما واخا دونك فريمون كان خصهم يكون عندنا دو زاتريبي. يكون عندنا واحد الشون سميتو افونس دوبل افونس وليستا تاع البيمون بور فار لا ديستانسيون. فريمون نخدموها كوم يلفو. فهمتوا واش قلت؟ ولكن ما كاينش دوبل افونس. ما كاينش باغامتر سميتو دوبل افونس. ما كاينش وسط البين باغامتر سميتو دوبل افونس. ودو فهموا
وقبضوها من البيت، ما خلصوها انا عندي الموضوع اكشوال باش ما نعرف واش شحال تافونس فيه وشحال كيبيمون اكشوال فيه، فهمتي؟ صافي متفقين، سمح لنا. Alors s'il vous plaît, par la suite, qu'est-ce que je vais faire هنا ندير واحد فورمulaire بلوس ليس فورمulaire هادشي درتو ياك خصكم تقولوا لي لي كيسيون فاش تكون خدام قولوا لنا لي كيسيون ماشي لي كيسيون ريلاتيف للسيرفيس واش افونس واش كذا داكشي تاع من بعد وديروا اللي يعجبكم تندوي انا على الكيسيون ريلاتيف للفيور كونترولر ما كاينش كويسيون نو كويسيون هاي ولا زعما تنديروا عاد تشوفوا عاد تقولوا لي هي الكيسيون والله فراسكم ما بقيت نفهم والو وحق الله والله واش وحيد بعاد ولا والله ما فهمت علاش وين مراد تنكالكوليو فيها كومون ما تنكريوش الا شتي ما يطلع السيف لا والو خبيتها في ستاسيون لحقاش اش ضمنك هو يدير كليكي سويفون شي شويه يجي لك انيلي ويتنادم مع الحال اش نعاود ندير انا نعاود نمشي نسبريميها من الباز طوني جوج سيرفيسات حشومه فهمتي يدير انيلي والو نخرج انا بحالي ونزيد في حالي قزحه لا هادي الا درتيها قزحه علاش شو بقاو يزيدوا قال الله اما هناك الناس اللي كيستكان لا تتأثروا بانه غير ممكن كيما تضرب السكر من بعد باش وين غادي غنضرب فوزي تجي نخلص راس تجي كما خصك راسك كي لا خير وي قول ما تحشمش واخا سمعوا لي سي سمعوا لكن اش تبقى كما نطرحوها سيكس اش كيف يستطيعوا سيكس سيرتو سياق الا ما كيعقل شيء اش دابا ما كيعقل شيء هو اش يخدم الحديث فاش تبغي تدير المرض تنصدم بيا هو كيفاش يدير تماش فاش تنصدم روكي تنصدم تاع الصبر يباليو هذا البروبليم ماشي نفس الصبر وحده الصبر تاع حقي وايضا باش يباليو هذا البروبليم تاع السيكلسنس تاع البروتوكول سي تي بي تيكري واحد كيفاش تكريات تدير له
IT égale. من الفلان الفلان واش الكوكيزه محطوطه بارابور كواش بارابور فلان ولا بارابور c'est-à-dire question de moral qui navigateur مطلقا الكوكيزه راح دابا تهز 600 لا كي تمشي تما الناس باش ما يعودوش على السيسيون تاع النافيغاتور يمكن يكون النافيغاتور غادي يكون على البحر كلشي الاول السيسيون تاع الجي ياو سيسيون ما اكتفاوش جي السيسيون جي الكليون علاش كلشي داكشي وحده كيف الله هما نعول على لا لوجيك بس تفوسي لا لوجيك باش تنسي الجي بي تو تيجي لا لوجيك مي بيسكون الجي بي هو اللي تيانفوي سيرفيس الله يجي تاع السيسيون ديالك وطبق الجي بي طبق اللي تيجي بحال هاد الديتاي هادو دابا نتوما خصكم تعلموا انتوما ابليكاسيون طيب ça marche je pense aïe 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 alors un créer واحد commande item mais tu d'abord je dois créer le contrôleur ça c'est le bin ça c'est le contrôleur انا عندي دوز اوبسيون سمع الله يرزقكم عندي دوز اوبسيون سوا الكونترولور بن انسيري كوموند ايتم ياك بنبدا نعمر لي كوموند ايتم دابا ياك سوا نديكلاري في وسط الكوموند نديكلاري ان اتريبي كوموند ايتم هذا احتمال ياك ونبدا نخدم على الكونترول تاع كوموند هذا الاحتمال الاول ولا الاحتمال الثاني هو نمشي في وسط كوموند ايتم كونترولور ونديكلاري اوبجي كي موالف ونخدم على هذا الكونترولور الجديد فهمتوني اين اوبسيون بغيتو نجي لكم اين هي اللي درت في الفيديو الاول على من خدت جوجهم درتهم في نفس الكونترولور درتهم في جوج كونترولات مختلفين سي سيغ حلوا لي فيديوهاتكم عندك هنا فيديوهات dans le commande contrôle. Donc je vais ajouter un autre attribut qui s'appelle sans oublier le getter et setter. Alors, s'il vous plaît. D'abord, j'ai le view gel. Alors, je vais faire GSF from entity, command item, controller.command item.
فين مشيت كوموند كونترولور بوان كوموند ايتم داكشي هو هذاك هنا نحيد هادي البرودوي خصني نجيرو نخليه البري الكونتيتي هو هذاك لا يجي نتاع الكوموند ايتم سي اوسي auto increment, je vais l'éliminer. Et maintenant, je dois ajouter le produit. Quel produit à choisir? Et si c'est produit face à c'est produit contrôleur, point produit, il est déjà, غالبا ما دايرهاش. ولكن الليست تاع البرودوي غنجيبها من الليست تاع البرودوي كونترول الليست تاع لي كليون تنجيبها من الكليون كونترولر لا واخا نفس الكونترولر واخا خدام في نفس الكونترولر ولكن الليست تجيب تنجيبهم من كونترولاتو بن عمر اخويا السوق تما فهمتي خصني ندير ليست تاع لي كليون ليست تاع لي برودوي ليست حشومه اي يمكن نجيبهم في اينيت وحده ممكن ولكن فهمتي انا جو بريفير الليستات نخليهم في بلايصو فهمتي هاو انت زعما نعم مالا عمرك شتي الجابونيين تيديروا الجواب بالجابونيه عمرك شتيهم تيكوديو بالجابونيه عمرك شتيهم هاكا كاع جيت تيكوديو بالجابونيه خص البشر يكون عندنا جابوني اللغه ما عمرها كانت مشكل لا ماشي ديالهم نو تيكتبوهم هذاكشي بالجابونيه كان انتربريتور تيرد داكشي لونجلي داكشي العادي عاد تيدوز عاوتاني كومبيليو فهمتي تيهيلو خدهم وخلاص نعم هادشي تانتيمو مع اللغه ديالهم فهمتي لي سو اليز اش كنت بندير بديل الفصل Ça marche? Terminal à je vais sauvegarder et dans le créer ce point, je vais faire produit contrôleur.produit, c'est quoi d'autre? Je dois aussi fournir une variable item. Par la suite, item level et item value. Maintenant, je vais simplement sélectionner l'ID. C'est dièse item point libellé.
Alors, alors ça marche? Ça marche ياك؟ دوز لايجي ما تندوز اللي بيه. واخ s'il vous plaît, je vais ajouter aussi une liste, ok? Une fois cliquer يبان لي بان داك الليست بان داك الكوموند ايتم داك البرودوي راه تزاد، اوكي؟ واش خدامه كنطازي كاع من هاد الهضره هادي؟ خدامه. دونك باليت GSF data table from entity command item دارت الكوموند نتوما اللي الحين كنقول لك كوموند ايتم ايوا كاش في التلاوه هضرت عليها ما دايرش كيديروا ستيل فوس كونترول زعما هذا ما عندي من ها هو كوموند كونترولر هذا شي نقول لكم اسكتوا شي بنقول لكم هو ما تيفهمش زعما سميت هذاك فين هو كوموند avec E controller الوغ غنسماه غنحيدو هذا بلاتي الوغ commande contrôleur point h point commande item ما عندوش ليستا فهمتوا واش طرا وليداتي كاع نديرو عليه لقد حنا بغينا هي الليستا نتاع هذيك الكوموند اتفقنا على الليستا تاعي ياك سمعت اش غنديرو نعم البوطون وي effectivement le bouton qui permet d'ajouter ماشي في السيرفيس mais plutôt F l'interface graphique qui permet simplement de remplir la liste نتاع les commandes item كون كان حداك شي واحد نقول لها كسامح حداك لتحت الوغ نزيد واحد البوطون هنا h2 point commande button h action اش بغينا نديرو في هاد لاكسيون هادي كوموند كونترولر اد تو بانيي اد تو بانيي غنمشي نقاد اد تو بانيي كي بيرمي سامبلومون الوغ في كوموند كونترولر public void اد تو بانيي سمعوا لها عليكم سمعوا اد تو بانيي خصنا لا كوموند عندنا الصراحه لا كوموند هي فوقنا هي هاد السيده هادي ولا كوموند ايتم اللي بناجوتي لا سميتو فين هي فوقنا يعني ما خصها حتى بارامتر كونتريغمون لهذاك الفيرسيون اللي كنا خدامين بها هذيك النهارات علاش لقاش هنا كلشي فوقي سامعش كونتريغمون الفيرسيون تاع ديك النهارات كانوا وحده في كونترول واخرى في كونترولور كيمبليك خصني ندوز بارامتر دونطري فهمتوا شنو طرا كيمبليك هذه ديما تكون سهله وحده الا سونطرازي في كلشي في كليون في كونترولور واحد ولكن حط لي لك سيرشارجي كي كونترولور بزاف
Ça marche. Donc, qu'est-ce que je veux faire? كلون ديما هذيك ما فيهاش هضره ياك. علاش؟ لحقاش هذا غيبدا يتعاود لينا بزاف المرات. لحقاش عندنا ان سول اوبجي فاش تنانسيريو في الليسته وتنعاودو نجيريو بنانسيريو هو في الليسته تنانسيريو هو اللي تنموديفي لو بروميير اليمون. تنبغي انسيري الثالثه تنموديفي البروميير اليمون والدوزيام اليمون الثالثه سكي ابليك راه هو لو ميم. دونك جو دو فيغ اون ميثود كلون. شتو تاع كلون لقاش عندها بارامتر دونطري لقاش الكوموند ايتم اللي بنكلونيها هي هادي. اوكي دونك تبدلوش بزاف د الحوايج. اش غندير؟ Je vais instancier carrément un nouveau objet. Là, il dit من اوتو انكريمنت ياك دونك ما غنكلونيش ما يكونش انسيتي البري وانا متفقين معايا خصني ندير هكاك. عافاك سير كلوني هذا للفوق. عاود هذا الكلافي هذا ما موالف نخدم وترني عقلي ما تكونش حاضر فاش نكون تندير هذاك الشيء. فاش تنبغي نديرو وتركز ما تيبغيش يخدم ما تيبغيش يتجبد ليا كاع. واش تندير الشيفت الت شيفت ما بغيت دار والله باش كونترول شيفت كونترول شيفت. امال فانا هيجي هما اللي تيخدموا العقل ما تيكونش حاضر مسكين ديك الساعه. سيت كونتيتي et en fin de compte on doit retourner quoi. Ça marche? يقول لك على فكره بغيت تخلط لك ما تبغى تخلط لك تيقول لي حط راسك تخلط لك هادي مع هادي تيجي تسطر عليها بالصفر. الوغ ا تو باني كيسكو ندوا فيغ اش ندير؟ كوموند بوان get command items بوان اد ماشي اد العاديه مي كلون اد الكلون. Ça marche? Ok. دونك دابا غنبدا انسيري ا مومون دوني غندير فينيش. غندير واحد البوطون فيه فينيش يسوف كاردي فريمون داكشي في لا سيسيون فسميتو. هاد توباني ها هي ندير واحد البوطون اخر كونترول شيفت اف كونترول شيفت هذا سيف. هذا البوطون كاع ما كامل. هاد توباني finish command. Ça marche؟ مشي شوف هاد السيف هادي درنا فيها هاد السيد هذا كوموند فاساد. اوكي صافي رانيو هادشي رانيو
يعطيك السيف ديالنا هذا. نمشيو للسيرفيس، نقيو السيرفور يكون فيه بعض الاوساخ. ما فيه والو هذا السيرفيس، هذا السيرفر عنده مني. ورانيو 6 بوين 6 اه معقوله. واش هو لونس الباز الطوني بعيده؟ قولوا لي. امان حتى الباز الطوني كاع ما بغى لونسيها هو. وديريكت في الخضراء. تبارك الله. إبام محارب هذا الإبام عنده. سميت الباز الطوني ديالك الفتى كومون تي بي اي بور فيريفي نقاش ما كاينه ثقه. سي سميتها كومون تي بي هي هادي. عمرو كيلكو برودوي كيلكو كليون. بحال هو باقي كاع ما رانا هادشي، راه كان مسكين تيكتب في دارو. كان تيبدع تجري الكتابات. ستاك اوفر فلو هادي، ستاك اوفر فلو بين كليون كوموند، كليون وكوموند ستاك اوفر فلو، نيو هنا نيو هنا. ستاك اوفر فلو 1 تو 1 بين كوموند وكليون 1 تو 1. تدور بحال الهوا اللي كتبان بسراطه هذا حق الله. ما درتش مشكل الصراحه. نخليوها هكا. كل كوموند عنده كل كليون عنده بليزيور كوموند. هذا التكت هذا كاين البوينتر اكسبشن، هذا ما خدمنا بها. لا حنا درنا كليون بوين جيت كوموند ما عمرنا خدمنا بها. كون خدمنا بها كون نعطيك ايرور نوفو السيرفيس، كون خدمتي في كون فايتك خادم بها كان بليك ما خصك ديرها، ولكن جو سوي با انتريسي بها. عطيهم بحال هاد ليرورات الله يرضي عليكم، راه حشومه بحال هاد ليرورات. باغامون داز هضر معاه. تا زعما عاوتاني شي ستاك اوفر فلو هذا بين كوموندايتي و برودوي.
كومونديت من عنده برودوي وماشي وان تو وان ما كاملين البرودوي ابورتونيغ لبليزيور كوموند ايتم وكل كوموند ايتم عندها انت كلشي وان تو وان عندك اخويا اش فيه لي نونس بحالاش شكون اللي تهضر معايا بعد بحالاش وي خليه بحالاش وي كلكم لا الله يسامح ليهم وصافي ستاك اوفر فلو زعما راكم كبرتوا على ستاك اوفر فلو هادشي اللي كاين اخو في وان تو وان هي Alors, on va cleaner le serveur. والله يهدي. Alors, je dois insérer des produits des clients. Alors, produits libellés, je sais pas, voiture, stock, عندنا 70 voiture 20 بارك libellé الدار عندنا 7 الدور والبري تنديرو البري بري لا صافي نجي عاوتاني ستركتور لا نو هادو لي برودوي لي كليون شكون اللي بطل الطوموبيل شكون اللي بطل الطوموبيل جواد كاع ما كاين كاع ما برادر الطوموبيل هذاك مهني الصوت تالو 100 درهم بطل الطوموبيل ب 100 درهم هو واتس يور نيم شكون عزيز هو عزيز نعطوه الدار الطوموبيل مسكين سكتو انا كاع دوك العينين تيشوفوا في هادشي بغيتي يخدم الو اسمعوا جواد ها هو ياك جواد ديسكريبسيون كسول وغائب بيمون اكتويل والله ما عطانا شي حاجه جو واخا فواتور بري فواتور تاع 10 درهم دوك تاع الميكا ماشي تاع بصح كونتيتي جوج شحال هو عنده في الصوت
جواد عنده 100. جواد عنده 100. شرا جوج فواتور تاع الميكا ب20 درهم ياك. هما اتو باني اصلا تيبقاو قاعدين هنا تيشوفوا فينا. الله يجي كان خص نحيدو. والبرودوي فين مشى؟ شتو الله يرزقكم واحد الملاحظه عن البرودوي فين هرب؟ الله حضرت فيها شي خدمه سيرفيس. لا ما عجبنيش هادشي. فين هاي الليسته؟ هنا ايتم بون برودوي بون ليبيلي. هذاك الشيء هو هذاك صراحه ما فهمتوش علاش. راه نشوف يلاه يجيو جابوا ولا لا. الدار تا ما تدير 20 درهم وحده. هاي اللي برت مع لقيتيها مع وحده حطها برد بدا يطلع. والله لا شويه يزاب واحد. انا اش نعرفش انا. راه جيت البرودوي بلاتي من نجيبو هاد لايتم هذا منين؟ بلاتي لايتم هو شكون؟ عادي ما توقعوش بانه يطلع لقاش هذا جاي من كوموند ايتمز. اوكي وكوموند ايتمز راه عمرها اصلا بلي برودوي. باش فهمتوا اش كنبيك ما تعولوش عليه يطلع. الا بغينا نطلعو اش خصنا نديرو؟ هنا خصنا نلعبو مع كوموند كونترولور. خصنا نمشيو للفايند اول نتاع ساخر البرودوي فريمون ما طلعش. فريمون البرودوي ما جايش من الباز طوني. في الكومبو بوكس سي فغي كو جاي في الكومبو بوكس في الباز طوني سي فغي، ولكن فين خابينو حنا في الكومبو بوكس؟ فين هو؟ كوموند كونترولور بوان. هي الليسته تاع البرودوي هادي. يلا وروني قولوا لي شي مشتري يقول لك كيف ندير. نجبد من هاد الليست اللي كاينه نجبد منها سميتو نجبد منها البرودوي. سي با بان نعاود نمشي للباز طوني هذا. راه مشات للباز طوني هادي. طال زوركم وقولوا لي وروني حنتيتيكم. راه فيديو جديد هادشي. سمعوا هو دارو واخا صافي فينيش. بسم الله. سكتوا بان البرودوي ما دازوش. سمعوا لي مو اش كوموند بوطون انا فيو هادي قديم هاد ليرور هادي. لا خصنا نهبطو لي تحت منها. عاودو نرجعو للفيديو ديالنا. هادي او جي بي اكسبشن هادي في السيف. سمعوا الله يرضي عليكم. سمعوا كالكولي مونطون نيل بوينتر اكسبشن في كالكولي مونطون. علاش؟ لحقاش في اول مره تنديرو لقيت زائد لقيت تعطيك نيل زائد عدد زيرو. نيل زائد عدد مشكله. شوفوا الله يرضي عليكم. شوف تا حق الله الا زعما كاينين شي دراري. ما درتوش انا بعداك. ماشي انا الحمد لله. انا ما تندير. انا بعدا ما انسيزيونش بزيرو بنيو. انا انسيزيون بنيو دوبل زيرو. انا ما تنديرش بحال هاد الخبط هذاك. ما تندير. قاعدة تضحكوا على هذاك البوكيمون اللي داير هاد الخبط هادي. الله يسامح عليه. تا زعما كاين شي ناس تيمشيو عند ليرور. هما تيمشيو عند ليرور وتيجيوها. الله يسامح عليهم وصافي. والله يرضيكم ما كنتش كنحل بدا ليرورات. واش تشوفوني كنحل ليرورات؟ تندخل تنفلكش تيكون داك ليرور الاول ما مفهوم حتى اللعبه. تنقلب على ليرور اللي مفهوم. راه كاينه في السيف راه كاينه في كاين كيوريني. تندخل عادي بحال ليرورات العاديين. ندخل عزيز
ديسكريبسيون الله يهديه. بايمون اكتويل عطانا شي حاجه الصراحه، يا الله عطانا درهم واحد جو. فواتور البري تاع تلميكا ولدي، هادي كونتيتي شرا منها وحده هاتو بانيي. الدار شرا جوج دارات ها هما، وكونتيتي البري 20 درهم 200. تيزيد في الصوت، تيزيد الصوت للكليون ولا تينقص منه؟ تيزيد 200 درهم. شرا 8 ديال هاتو باني. يا بسم الله. المهم الله يرزقكم هاد لي زيرو باش تشوفوا لي زيرو كيفاش يحلوهم الناس. او بوان سيف قال لي هنا ما قالت والو. هادي عطاتني هي الميثود الاصليه اللي عطات ليرو. كنبليك فريمون ما نفعتنيش بزاف، انا ما نعرف فين طرا ليرو. During synchronization, a new object was found throughout a relationship that was marked persist. Command continue. كاش continue. سكتوا. هادي هاديك اشنو قلتو؟ هادي خدمات ياك. غنافيشيو هنا، نجي نافيشيو الكوموند ونافيشيو الكوموند كوموند ايتم التازو. نشوف الكوموند، كاين الكوموند ما هي هاديك. راه نشوف اس اوت كوموند راه بحال الجافا تنافيشيو بوغ فواغ اش طرا كمارش. ولكن نتبع شويه ليرو. نعم دار تو سترينغ هي الاولى بديت بها. السيف هو قال لي السيف ديالك راه ما هي هذيك. غالبا اخويا هاجيني هذا الكوموند هادي غالبا الا كيك شوز كيكلوش او نيفو دو كوموند. جوات كسل بيمون اكتويل زيرو. فواتير شرا جوج. كونتيتي 10. هاتو باني. البري 9. كونتيتي 11. هاتو باني. ونكليني السيرفر باش نعرف واش تبغي يطرا ليا، وراه بطرا اكسبسيون باش نعرف واش بغا يطرا. نعم واش طرا كاع. خاص راه حنا في السيرفيس ما درناش شي تيستي واش معاودين البروبليم. كامبليكا كانت غدوز لقاش السيرفيس ديالنا اللي غبي. السيرفيس ديالنا كان خصو يفيريفي هذيك اس اللي درت قبيله الكبيره، خصو يفيريفي ستوك هو هذاك، وخصو سي يفيريفي واش البروبليم معاودين. ها هو جواد بقاو في السيسيون ماشي فيريفي. حنا بغينا نشوفوا على الايرور ديالنا اصلا. اون في با لا فيريفيكاسيون. ندخل لهنا فينيش كوموند يا بسم الله. بطبيعه الحال ما توقعوش طرا شي حاجه اخرى، لقاش هاي درت اس اوت. كاين الناس اللي تيديروا اس اوت صحابهم واش بغيت تحل ليرو. خصك تجي لهنا وتشوف الكوموند واش طرات قبل كاع ما يدير هادي. that was not marked كاسكاد. لا تنقول لكم هاد الكاسكاد هذا الوغ السيف. هادي السيف هادي بلاتي فين السيف. الوغ فين هي هادي تسمع كاسكاد وهاد السيد هذا.
comment. توز الكومون شوف هنا كاسكاد هذا تيجي عرفت هاش دوني الصراحه انا فهمت حتى لعبه سمع الله يرزقكم سمعوا il y a un problème au niveau de commande فاش جا من هنا كانت في الكوموند كونترول واخا فاش نكليكيو على داك كون افيشي كوموند حنا كاع عفكو عرفنا في ليطاب 1 في ليطاب 1 ندير هكا شوال ديسكريبسيون داز البيمون اكتويل داز كليون جو بونس با واش فيه مشكل جو بونس با واش فيه مشكل الكليون واخا ما نعيط حنا كاع على هاد السيف هادي كوموند داز دار داز فين الكوموند اللي تم افيشي هذيك حتى السيف حتى الاخر ما رانيش ما حيد السيف في كومونطيطها غير بلاتي
انكريمنت نتاع الكوموندايت نتاع لايت. شنو ما داير لهمش اوطو انكريمنت؟ انا قلت لك لا داير لهم اوطو انكريمنت، لا لهم اوطو انكريمنت بيزاغ والله الا بيزاغ والله. قريون تجركم